السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله دايما بخير يا رب العالمين وفي صحة وفي احسن حال. وصفتنا النهاردة حلو ومشهور جدا، ولكن النهاردة هنعمله بسر وطريقة المحلات الاقتصادية. هنعمل ايه بقى النهاردة؟ هنعمل العزيزية ولكن بدون مكرونة بقى، ولا سلق ولا ضرب في الخلاط ولا تعب ولا مجهود. هنعملها بطريقة سهلة جدا وبمكونات موجودة ان شاء الله في اي بيت، وهتطلع معاكي زي المحلات بالظبط. قبل ما نبدأ، أنا سوزان. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. ويلا بينا نبدأ ونشوف هنعمل العزيزية الاقتصادية بسر المحلات إن شاء الله إزاي. أول حاجة هنزل ب2 لتر من اللبن، ويفضل يكون لبن كامل الدسم، مش متاح لبن عادي من المحلات عادي. وطبعا الجزء ده بقى هكمل باقي ال2 لتر، ممكن تستخدمي نص الكمية. بعد كده هنزل بكوباية من السكر، ممكن تستخدمي برضو السكر أقل أو أكتر على حسب راحتك. هنزل بعد كده بقى بالفانيليا، وهنزل بالنشا. النشا طبعا لكل كوباية لبن هنزل ب2 معلقة كبيرة من النشا، بس مش مليانة على آخرها. يعني لو استخدمت لتر لبن، يعني 4 كوبايات من اللبن، هاستخدم 8 معالق كبار من النشا. عشان أنا استخدمت ضعف الكمية فاستخدمت 16 معلقة كبيرة من النشا. بعد كده بقى هاقلب على البارد لحد ما أحس كده إن النشا بدأ يدوب مع السكر. أقلب كويس جدًا، وبعد كده هاخدها على نار متوسطة. أبدأ بقى أقلِّب كده وما اسيبوش خالص، عشان الخليط بتاعي اللبن بقى والنشا ما يكتّلوش منِّك، يعني ما تروحيش تعملي حاجة وتسيبيه. هنبدأ بقى نقلِّب فيه كده لحد ما القوام بتاعه يبدأ يتقل. بعد ما سِخن كويس جدًا، هانزل بقى في المرحلة دي بوِش اللبن، حوالي 3 معالق كبار من القشطة. طب ما عندكيش قشطة، هتستخدمي معلقة كبيرة من السمنة البلدي. نقلِّب بقى كُلّه كده مع بعضه. هنا بقى القوام بتاعنا بدأ يتقل، لكن ده مش القوام اللي أنا عايزاه. القوام عايزاه يبقى تقيل شوية عن كده بكتير، ويبدأ يعمل فقاقيع. وهنا بدأ فعلًا يعمل فقاقيع ووصل للقوام المطلوب. هاقلّبه كده تقليبة لحد ما أشوف هاعمل إيه. بعد كده عندي صينية، هاجيب حتة سمنة بلدي كده فيها، وهابدأ أمسح الصينية كلّها من الجوانب ومن الأرضية. ننزل بعد كده بقى بالخليط بتاع العزيزية اللي لسه مسويينه على النار. شايفين القوام بتاعه تقيل ما شاء الله إزاي؟ هو ده القوام المطلوب للعزيزية. بعد كده بقى هابدأ أفرد كويس جدًا في الصينية بحيث أساويها، ما تبقاش حتّة عالية وحتّة واطية، يعني المفروض كُلّه يبقى سِوَى واحد، بحيث تاخد نفس السِوَى في الفرن. هانزّل الأطراف اللي في الجنب دي كده عشان ما تتحرقش، اللي هي القطع الزيادة، وهاسيبها بقى عشان تبرد تمامًا، بحيث إن الوش كده يبقى متماسك وأعرف أحُط عليه صفار البيض بالفرشة، لإن ده هو اللي هيدّيني لون العزيزية بتاع المحلات. بعد كده بقى هاجيب بضاية هاخد منها الصفار بس طبعًا الصفار نزل معاه بياض. فهاتصرّف طبعًا، هاجيب بقى البيضة كده وانزّلها في مصفى وبالراحة هيبدأ البياض ينزل لوحده. وبعد كده بقى هاستخدم 3، 4 معالق من اللبن أو الحليب زي ما بتسموه. ما استخدمش مَيّة عشان ما يعملش زفارة، وهانزل كمان برشة من الفانيليا، واقلّب كده كلّه كده مع بعضه. وبعد كده بقى هاجيب الصينية بتاعتي بتاعة العزيزية، وابدأ كده أمشي بقى على الوش بالفرشة. طبعًا شايفين ما شاء الله الوش متماسك إزاي، عشان أعرف أحط الخليط بتاع البيض عندي. بعد كده بقى هاخد الصينية على فرن متسخن قبل كده على أعلى درجة حرارة، وهاسيبها في الفرن لمدة حوالي 10 دقايق. بعد كده هاطفي الفرن واشغّل الشواية، وآخد بالي إن أنا أتابعها عشان ما تتحرقش منّي. هنطلّع بقى العزيزية من الفرن. شايفين اللون؟ اللهم بارك، تحفة ما شاء الله، لون المحلات بالضبط. شغل فاخر من الآخر. هنسيبها بقى تبرد شوية وبعد كده نقطّعها. هنا كانت خلاص بردت، هنبدأ بقى نقطّعها بالشكل اللي أنتم شايفينه ده. ما شاء الله. وناخد بقى قطعة، حاجة كده تحفة، الريحة بتاعتها تجنن، الطعم
ما شاء الله، لذيذ جدًا، جدًا، مش فارقة أي حاجة عن اللي معمولة بمكرونة، وكمان طعمها أحلى وزي بتاعة المحلات بالضبط، وقوام جميل جدًا ولذيذة. أتمنى بقى تجربوها وتعجبكم إن شاء الله. أنا سوزان محمد، للي لسه أول مرة يشوفني ما تنسوش بقى تشتركوا في قناتي على اليوتيوب وتفعلوا زر الجرس عشان كل ما نعمل وصفة جديدة إن شاء الله توصل لكم، ولايك وشير، والسلام عليكم.